شوف لك ما تقول لي شني. شوف شوف شلون الله فضحك بهاي. ما يروح ابد، ما يروح ابد. مقابله لك شنو جوهره؟ شو راح تكنز من وراه؟ مرض، اعوذ بالله. شوف ما نفسه متى تطير خطيه، نفسه متى تطير راح يصعد يشوف هذا الولد وين راح، خاف ينزل عليه. انا باوعته بالصاله الثانية. هسه راح ينزل. شوف وجد الولد ما هو. شوف هاي هو هسه بالصاله الثانية يفتر، نزل. شوف وما شفت الصاله الثانية ايش سوى بيها مال عوال، ما ادري. خذ له طول السكاكين. لا يا ابن السلاب. شوف هاي الختامية بعد ما يتحمل. شوف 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 المسكين اللي انا مداريه هذا خطيه. شوف ومعلمه. شوف كمش باوع، شوف شلون يعاين. روح الله وياك سيد، روح روح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.